البشر حفيظ الرحمن حفظه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ سعادة الأستاذ محبوب العلماء والطلباء شفيق الأمة فضيلة الشيخ فضل الرحيم الأشرفي حفظه الله تعالى قال حدثنا إمام المحدثين والمفسرين والمتكلمين عنا محمد إدريس الكاظمي رحمه الله تعالى قال حدثنا زهدة المحدثين إمام الطائفة المنصورة علامة خليل أحمد السامفوني رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ مظهر النانوطي رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ شاه محمد إسحاق الدهلي رحمه الله تعالى قال حدثنا عبد الأسانيد الهندية فضيلة الشيخ الشاه ولي الله رحمه الله تعالى وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردسبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى اللهم انفعنا وارفعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين أنه قال باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم قولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية ويقال القسط مصدر المفسد وهو العادل وأما القاسط فهو الجاهل. السند العالي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأقول على العبد الزعيم قصة بشير أحمد رحمه الله تعالى حدثنا محبوب العلماء شفيق الأمة شيخ الحديث سعادة الأستاذ مولانا فضل الرحيم الأشرفي حفظه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ مولانا عباد الله المفتي القاسمي رحمه الله تعالى قال حدثنا حكيم الأمة ومجدد الملة الشافعي التابعي رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ مولانا فضل الرحمن المرادبادي رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ مولانا شاه العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ مركز الأسانيد الهندية سراج الأمة الشافعي المولى محمد الدهلوي رحمه الله تعالى وبسند المتصل إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجرحي رحمه الله تعالى قال حدثنا أحمد بن أشكال قال حدثنا محمد بن الفصيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله وكفى والصلاة